صباح الفل على باشا. صباح النور. خير؟ باشا انا نزلت من الشركه اللي شغال فيها ما لقيتش الموتوسيكل بتاعي. فين رخصة الموتوسيكل؟ عمر صلاح الدين طه علي. انت عمر؟ ايوه يا باشا. ايوه يا باشا، وصل عندي. تمام، في انتظار معاليك. هو في حاجه يا باشا؟ هو الموتوسيكل بتاعي عليه حاجه ولا ايه؟ السلام عليكم. باشا، الإدارة كلها نورت يا باشا. انا علاء بيه. منور يا باشا. اخبارك ايه؟ الحمد لله. ازيك يا عمر؟ هو في ايه سعادتك؟ باشا، استأذن سعادتك اخلص موضوع الموتوسيكل واسيب حضرتك براحتك. اتفضل يا باشا. مكتبك يا باشا. اتفضل. اقعد يا عمر. اقعد، واقف ليه؟ هو انا بس اللي واقف سعادتك؟ ده شعر راسي واقف وتقريبا طقط ابيض من الخضر يا باشا. ما تكبرهاش قوي كده. اقعد اقعد واهدى. حاضر سعادتك. تولع. تشكر يا باشا. لسه مخضوض؟ والله يا باشا انا ما اعرفش ان الموتوسيكل بتاعي خطر للدرجات دي، يعني معايا بقى له مده ما بانش عليه حاجه خالص. مبسوط عند اللواء جلال؟ وحضرتك تعرف اللي هو جلال؟ مبسوط عنده؟ فضله عدل يا باشا، بترزق. الرضا. اهم حاجه في الدنيا يا عمر الرضا. ونعم بالله سعادتك. هو في ايه يا باشا؟ العقيد جمال رمضان من مباحث الاموال العامه. والله العظيم ثلاثه ما اعرفها يا باشا. انا العقيد جمال رمضان. باشا يا ابني انت ملبوس، ما تقعد وترتاح كده. اهدى اهدى، اقعد اقعد. شوف يا عمر، احنا شاكين في الشركه اللي انت تشتغل فيها دي. الشركه دي فيها كاموفلاج، ستار. ورا الستار ده في شغل تاني خالص غير موضوع كاميرات المراقبه ده. النشاط بتاع الشركه تجاره العمله. تجاره العمله؟ اللي هو جلال ده زمر. يعني بس ما تاخذنيش يا باشا، يعني الموضوع في حاجه غلط. اكيد في حاجه غلط سعادتك. يعني انا مضيع وقتي وجاي اقابلك علشان معلومات غلط؟ انا ما اقصدش سيادتك، اصلا في الشركه دي سيادتك بقالي كذا. الشركه دي نشاطها الاصلي تجاره العمله، ولو مش اللواء جلال يبقى حد من شركائه، واللي هيثبت صحه المعلومات دي انت. والله يا باشا انا لو كنت شفت اي حاجه كنت بلغت بنفسي. عمر احنا مش عايزين نتعبك ولا نضيع وقتك. الموضوع ببساطه ان احنا عايزينك تحط لنا الكاميرا دي في مكتب جلال. ايه الكاميرا دي سعادتك؟ انا اول مره اشوفها. طبعا لازم تبقى اول مره تشوفها، لان مفيش منها غير عندنا احنا بس. بكام الحته سعادتك؟ ليه؟ هتبيعها ولا ايه؟ لا مش للدرجات دي سيادتك، يعني بس يمكن اتضحك عليكم في السعر. اتضحك على مين يا عمر؟ على ولا حد. الكاميرا دي هي اللي هتثبت جدية المعلومات بالصوت والصورة. طب واشمعنى انا سعادتك؟ انا اسف يعني على السؤال. يعني ايه اشمعنى انت؟ يعني اشمعنى انا سعادتك اللي اخترته يركب الكاميرا في المكتب؟ لأن التحريات اللي جات لنا أثبتت إنك فوق مستوى الشبهات. انا؟ أيوه أنت. إيه؟ التحريات غلط ولا إيه؟ لا سعادتك، لا التحريات 100 بس انا يا باشا هركب الكاميرا ازاي في الشركه والموظفين عاملين زي النحل؟ أكيد بعد ما زمايلك يروحوا. ما انا ما معيش مفتاح الشركه. لكن هانيا السكرتيرة عندها. لا ما دام سعادتك وصلت لهانيا يبقى المعلومات والتحريات وكل حاجه كده يا باشا. علاء حبيبي بيقول لك سلموا الموتوسيكل بتاعه. لكن هانيا السكرتيرة عندها.
امال بس هانيه هانيه وحركات، في الاخر شايله لي حته سلسله ما تجيش بنص جنيه. ما تصرفوا بقى على نفسكم. صباح الخير، مدام فريدة. ايوه يا فندم، صباح النور. أنا ماجي، حرم دكتور لطيف، إجارتك الجديدة، شقة 3. اهلا وسهلا. ممكن آخد من وقتك دقيقتين؟ طبعا، انا اسفه، اتفضلي حضرتك. دي حاجة بسيطة للتعارف. ميرسي قوي، ما كانش فيه داعي للتعب، ده واجب علينا. اتفضلي حضرتك، اتفضلي. اهلا بيكي. إن شاء الله تبقى إجارة العمر. مع إن العمر مش فاضل فيه كتير. يا خبر، ليه حضرتك بتقولي كده؟ ربنا يديك الصحه وطولة العمر ويعوض عليكي بالخلف الصالح يا حبيبتي. وهو حضرتك عرفتي منين ان انا ما عنديش اولاد؟ لا، دي كانت مجرد دردشة مع البواب ومراته حوالين سكان الدور، من باب المعرفة يعني، مش أكتر. مفهوم. تحبي حضرتك تشربي حاجه؟ أنا مش جاية أتعبك، أنا ليا عندك طلب وإن شاء الله أردهولك باللي نفسك فيه. مش فاهمه حضرتك كده بتقولي الغاز بالنسبه لي. بصي بقى، أنا عندي بنتين وولد، والولد هو الكبير، خريج ليسانس آداب قسم إنجليزي بتقدير جيد جدا. بس أنا وبابا صعبان علينا قوي إنه يشتغل مدرس، خصوصا إن البنتين واحدة صيدلة والتانية طب أسنان زي باباها. ما شاء الله، ربنا يخليهم لك. من ضمن المعلومات اللي وصلت لي إن الباشا جوز حضرتك شغال في أمن الدولة، يعني ليه كلمة ويقدر يتوسط لباسم يشغله في الخارجية أو في شركة الاتصالات بتاعة المحمول، والاتنين فلوسهم كويسة ومركزهم أحسن. الحقيقة يا مدام ماجي يعني. استني بس، أنا قلتلك أنا عايزة منك إيه، لكن ما قلتلكيش أنا هنولك اللي في بالك إزاي. رجعنا للألغاز. ست مغربية محدش قصدها ورجع مكسور الخاطر، آخرهم سلفتي الصغيرة، أكتر من 15 سنة جواز من غير خلفة، لحد ما ربنا وضع سره في الست دي، وهي دلوقتي ما شاء الله عندها طفل 4 سنين مالي عليها البيت هي وعم الأولاد.